حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله. سبحان الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. اللهم زد فزد. فنعم أجر العاملين. سبحان الله. فنعم أجر العاملين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله شيخ. اللهم زد فزد. حتى فادخلوها خالدين. تكبير. سبحان الله. ما شاء الله شيخ. اللهم زد فزد. وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده
صدقنا وعده وأورثنا الأرض وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الله اللهم زد فزد ما شاء الله. فنعم أجر العاملين. وقالوا الحمد لله. الله سبحان الله. وقالوا الحمد لله جميل جدا. الذي صدقنا وعده. سبحان الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الله اللهم زد فزد سبحان الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم سبحان الله. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. سبحان الله. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. الله العزيز العليم. سبحان الله. غافر الذنب وقابل التوب. سبحان الله.
شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا الله هو إليه المصير. भाई जो इधर खड़े हुए हैं कारी साहब को परेशानी हो रही है, कोई नहीं बोले, इधर कोई हट जाए भाई। कितनी मरतबा समझा दिया। शोर की आवाज़ आ रही है पीछे से। जो रज़ाकार हजरात है पता ना कहाँ है हमारे, तो रज़ाकार हजरात से मैं गुजारिश कर रहा हूँ, पीछे से बहुत आवाज़ आ रही है, कारी साहब को पढ़ने में दुश्वारी पेश आ रही है, इसलिए वो अपना काम करें, ज़रा इनको हटाएं। ऐसा लगता है ऐसे लोगों की वजह से कि जलसे को रस्म बना लिया। बेशक कुरान का जो अदब है उसको अगर मुसलमान ही नहीं सुनेंगे तो कौन सुनेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामीम तंजीलुल किताबि मिनल्लाह अल्लाह माशाअल्लाह। تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم सुभान अल्लाह। تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. तकबीर माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। माशाअल्लाह शेख। بسم الله الرحمن الرحيم अल्लाह والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. माशाअल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद।
فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. سبحان الله. إنه على رجعه لقادر بارك الله. فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله. اللهم زد فزد يا شيخ. إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر. سبحان الله. إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع ما شاء الله. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. ما شاء الله، بارك الله تبارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل
الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بارك الله تبارك الله. اللهم زد ترميهم بحجارة من سجيل ما شاء الله. فجعلهم كعصف مأكول ما شاء الله. صدق الله العظيم.